مساء الخير عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم وصفه جديدة من وصفات ام امين، درت معكم cordon bleu. سمعوا لي برك القرمشه، صدقوني جا هايل هذاك ال fromage، جا دايب. انا درت معاه des frites ودرت معاه شلاضه. نقدروا نديروا معاهم une soupe، pourquoi pas، هكذا حاجة خفيفة ظريفه. ما نطولش عليكم، دوك نجوزو مع بعض باش نشوفوا المقادير. هنا عندي poulet haché، عندي فروماج تاع les sandwichs، عندي ال pâté، انا درت pâté de volaille، فلفل كحل، épices poulet والملح. voilà، دوك نديرو هادوك التوابل، الملح على حسب الذوق bien sûr، عندي فلفل كحل، épices poulet. اللي ما عندهاش épices poulet تقدر تعوضو بال curry، voilà، parce que في زوج يمشوا مع الدجاج. نخلط مليح، لازم هادوك التوابل يدخلوا كامل في هذاك الدجاج. هنا حكمت papier film قطعته morceaux ولا un sachet de congélation ولا، parce que الدجاج لو كان نحطو فوق sur le plan de travail يلصق، par contre في ال sachet لا لا، يعاوني في الخدمه. voilà، درت une boule غطيتها ونمشي كامل هذاك الدجاج بيدي، نحلوها ماشي رقيقه بزاف ماشي خشينه. voilà، دوك هنا ندير كيما قلت لكم، انا درت pâté de volaille، اللي حبت دير كاشير، كل وحده واش حبت دير، ونزيد slice تاع ال fromage à sandwich هذا، ونغلق بال sachet. voilà، العملية تجينا بزاف سهله. دوك نغلقوا الطرف، نسقموها مليح، on l'aplatit، نحبطوها شوية وتكون واجده. voilà، ما تعبكمش كامل، بالخف كملتهم، pourtant انا درت une bonne quantité يعني. مالك هاي لك هنايا واجده، دوك نديرها في السنيوه ونزيد معاكم واحدة اخرى. نعاود نحل هذاك le papier film. كيما قلت لكم نفس العمليه، جبت une boule غطيتها حليتها وندير فيها le fromage وندير فيها هذاك le pâté de volaille. voilà، ان شاء الله هاد الوصفة تجربوها وتعجبكم. ما تنساونيش خياتي ب les j'aime، plus de partage باش القناة تطلع شويه. voilà، نسقم كامل les contours، هذه هي، نديرهم في سنيوه ودوك نشوف نكملوا الباقيه. هنا عندي ثلاث حبات بيض نكسرهم، نديرهم قريصه ملح. انا هذاك الدجاج كنت وجدته الصباح parce que هاد ال cordon bleu درناه العشاء، donc خليته حتى شرب مليح. voilà، هنا قلت لكم درت قريصه ملح، نطرب هادوك الحبيبات تاع البيض مليح. عندي تاني فرينه وعندي chapelure. La chapelure، le rôle تاعها هنايا باش le croustille، هذاك le croustillant من الفوق باش يجي قرمش. voilà، دوك نسبق في الفارينه، نحكم وحده نرمدها في الفارينه، نزيد لها في البيض ومن بعد نديرها في la chapelure. مع الاول حبيت نديرها la cuillère mais ما ساعدتنيش la cuillère، donc وليت ندير بيدي carrément، ça y est. voilà، هنغطو كامل بالبيض ونديروها في la chapelure، نرمدوها plutôt في la chapelure. voilà، بهاد الطريقة نرمدوها مليح، لازم كاع les côtés يترمدو ب la chapelure. هاي لك هنا واجده، دوك نحطها في سنيوه باش كي نروح نقليهم نصيبهم كامل واجدين. هكذا كي نوجدوهم كامل العملية تجينا سهله، ومن بعد ماشي نديرو حبه نروحو نقلوها ونعاودو لا لا، نوجدوهم كامل في سنيوه ومن بعد كي نبداو نقليو على جهه. هام ليك هنا واجدين. درت قلت لكم انا درت بزاف. voilà، هام ليك دوك نبداو نقليو. درت الزيت تقلي تسخن plutôt normal، هاي ليك على نار متوسطه باش الدجاج يطيب برا والداخل، ونحطوهم يتقلاو. هنا ما حبيتش نطول la vidéo. كي يطيبوا من جهة قلبوهم voilà، قلبوهم يطيبوا من l'autre côté، ياخذوا لون شباب ونحوهم، نديرهم في papier absorbant. دوك نشوفوهم مع بعض في طبق التقديم. هاوليك هنايا دوك تعاودوا تسمعوا هذيك القرمشه، صدقوني جاو بزاف بنان. الدراري يحبوا هاد le genre de plat هكذا. انا on peut l'accompagner كيما قلت لكم في ال début avec une soupe. شوفوا الفرماج كيفاش داب زين، صدقوني جاو بزاف بنان. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.